كان يا مكان بقديم الزمان بنوت اسمها ليلى بتعيش مع أمها ببيت صغير حد ستها الختيارة اللي قاعدة بنص الغابة. ستها كانت شاطرة كتير بالخياطة، فقامت هديتها توب أحمر حلو كتير. بيوم من الأيام طلبت منها أمها تزور ستها تتعطيها شوية كعك وحليب لأنها مريضة، فلبست ليلى كبوتها الأحمر وأخذت سلة صغيرة ووصتها أمها مثل العادة: ليلى روحي دغري عند ستك وما تحكي مع ولا حدا ما بتعرفيه على الطريق. راحت ليلى وصارت تغني هي وعم تتغندر، وفجأة تسمع صوت قريب منها، هيدا الواوي الثقيل اللي شم ريحة الأكل. فبيقرب منها الواوي وبيقول لها: شو حلو كبوتك، شو اسمك؟ بترد عليه ليلى وبتقول: اسمي ليلى. برد الواوي: شو حلو هالاسم. طيب لوين رايحة وحدك بالغابة؟ فبتخبره إنها رايحة لعند ستها تتعطيها شوية كعك وحليب. شو إنك بنوت منيحة، شو رأيك تخديلها كمان شوية ورد من الغابة، بتنبسط فيهم كتير. فكرت ليلى وقالت: معك حق، رح أقطف لها كم زهرة حلوة. بلشت ليلى تقطف زهور وتضيع وقت، وزبطت مع الواوي لهي تيوصل قبل عبيت ستها لليلى. وهيك سبق الواوي لليلى، ولما وصل فات ولقى تيتا نايمة بتختها. بيقرب عليها وبلا حس بربطها وبياكلها على السريع، لأنه سمع صوت ليلى عم ترندح وتقرب، فما كان فيه ياخد وقته. نام الواوي بالتخت، لبست ثياب ستها لليلى وسكر البرادة وطفى الضوء حتى ما تحس ليلى بشي. فاتت ليلى على البيت وسلمت من بعيد على ستها، فبيرد عليها الواوي وعم بيجرب يقلد صوت التيتا. مع انه فكرت ليلى انه صوت ستها تعبان من المرض، لاحظت انه دينيها اكبر من العاده وعيونها كمان، فبتسأل: تيتا، ليه دينيك كبار وليه تمك كبير؟ فبيرد الواوي: كرمال تأسمعك منيح وشوف جمالك بالكبوت الأحمر. بس أول ما لاحظت ليلى إنه تم ستها كبران كتير، بيقول لها الواوي: كرمال أكلك أسرع. وهون بيهجم الواوي على ليلى هي وعم بتصرخ بأعلى صوت وبياكلها. من بعد ما ملى بطنه الواوي بيخفى، فبيسمع صياد قوي كان عم يتصيد بالغابة شخير الواوي، بيركض على البيت ودغري بقوص الواوي الشرير من بعد ما شاف بطنه ملان وتسيب ليلى على الأرض. بيساعد الصياد ليلى وبيطلع التيتا من بطن الواوي. ومن بعد اللي صار تعلمت ليلى درس مهم، إنه تسمع كلمة أمها والمرة الجاية ما تحكي مع عالم ما بتعرفها. عجبكن الفيديو؟ كبسوا لايك وعملوا شير مع أصحابكن، كبسوا على سبسكرايب وما تنسوا الجرس. عملوا سيرش لليلى TV على يوتيوب.